اليومين دول بقى في ناس كتيرة بتقول لي يا جورج انا واخد 2-3% والكريدت كارد بتاعتي عالية كتير، ايه اللي انا اقدر اعمله علشان انزل الكريدت كارد بتاعتي وادفع اللي عليا؟ في طريقتين. الطريقة الاولى اللي انت بتاخد حاجة اسمها السكند لون، اللي انت تدفع، او الهيلوك، تدفع الكريدت كارد دول بلا يبقى هو 28% 29%، لا تاخد انت سكن لون، والسكن لون بيتراوح من 8 ل 12%. هل ده احسن؟ طبعا احسن. ليه؟ علشان عدد مدة السنين. تاني واحدة، هل الكاش اوت ريفاينانس حل؟ حل. امتى يكون حل؟ لو الكريدت سكور بتاعك يكون قليل، لو 580 واعلى ريفاينانس كاش اوت ينفع. جورج ما انا هخسر ال 2-3%، ما ال 2-3% ديت بحاجه مهمه على رقم كبير، بس المشكله ان الرقم الصغير اللي هو ال 50,000 وال 100,000 وال 200,000 كريدت كارد وديون وكلام من ده، لو الاثنين اتجمعوا ال 3% والريت الثاني كذا، بنعمل حاجه اسمها بلندد ريت. بلندد ريت يعني ايه؟ بنشوف ال 3% اللي انت واخدها ولا 2% زائد الريت اللي انت هتاخده من السكند لون او الاذر اوبشن، الاثنين مع بعض ليتس سي هيدينا 6% او 7%. لما احنا بنبص على ايه بقى؟ البيمنت اللي طالعه من جيبك قد ايه. بس الحل ده حل ناس معينه مش لكل الناس. لو عجبك الفيديو يا ريت تعمل لايك وشير. لو عاوز ميعاد معايا ونتكلم مع بعض على زوم انا تحت امرك. روح بس gmbrokerage.com واحجز ميعادك معايا. ربنا معاك.